خوتي خواتاتي، ها واحد السلام عليكم. كيف نتوما؟ كنتمنى كاملين بكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جبنا لكم ابارتمون دوليكس، هو ابارتمون من الحجم الكبير. لابارتمون اليوم جات في شارع فاس. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش هذا الموقع فين جا بالضبط، جا قريب من مبروك، قريب من وسط المدينه، قريب من كاستيه، قريب من مبروك، قريب من عين قطيوط، قريب من مصلى وبولفار. قريب من هادشي كامل اللي قلت لكم. هنا لابارتمون جات في الايطاج السابع، فيها 116 متر، مسلوحه كامله. يلا ندخلوا نكتشفوها. هاد لابارتي حتى هي راه محسوبه على لابارتمون، ياك هنا بحكم انهم شاريين هاد ليطاج كامل، دونك هنايا هاد الجهه هادي شدوا هاد الجهه بالباب ديال الحديد واستغلوا المساحه اللي كاينه ما بين الباب الدخلانيه والباب البرانيه، وعملوا فيها هاد النوعيات ديال المحابق، هاد الجليسه اللي كاينه هنايا ما بين الطبله وجوج كراسه، وعلى الطاقه اللي كطلل على وسط العماره. يعني الواحد يقدر يستغل هكا فضاء اخضر، ويقدر الواحد يدير كونسوله هنايا، شي كنابي على حسب اللباس ديال السباكوت قبل ما يدخل الدار ولا يخرج من الدار، تقدر تكون واحد ليسباس هنايا. وي هذه فكره ممتازه. دونك هذه المساحه كيف ما شفتوا راه هما مستغلينها، والابارتمون كتباع سوا بالفرش سوا خاويه. وطبعا ما نساوش ان في الدخله ديال الدخله ديال الكولوار اللي كيدخل لابارتمون كاين واحد البيت خاص نورمالمون بهذا ليطاج هذا، بالحق هما كيبيعوا مع هذا لابارتمون. هذا الباب هذه كتدخل خزين هما كيستغلوا، كيحطوا فيه الصبابط او كيحطوا فيه الباجاج اللي عنده بزايد في لابارتمون. يعني افونتاج مزيان كتاخذ الابارتمون بيت الخزين بهذا الاسباس هذا اللي برا، هذا الاسباس اللي كاينه نقولوا بيت زايد هذا. وي. ومع الدخله كتلقاو الصاله غادي تبان لكم ديال لابارتمون اللي جبنا لكم اليوم. طبعا لابارتمون كيف ما شفتوها مع الدخله كتبان بانها دوليكس راقيه، الذوق جد مرتفع. هاد الكاليتي ديال الاشياء اللي كاينه هنايا مرتفعه بزاف، وطبعا كتبان ديال الناس الذواقه. الشيء اللي كاين مصلوحه من احسن الزيت، لا من الاصلاحات لا من الفراش ديالها، يعني مصلوحه 100%. والفراش ديالها كتباع هي بالفراش ولا خاويه؟ كتباع سوا بالفراش سوا خاويه. الدخله عملوا هذه الطويله هنايا مع هذا الكوادرو، وعاد كاينه الطاقه اللي كطلل نيت على الكولوار ديال وسط العمارات، وفي الجنب ديال اليمين عملوا هذه المرايه هذه اللي كتعطي مساحه ديال لابارتمون. وي. ومع الدخله كنلقاو الكماله ديال الدخله ديال الدار. كاين هذا القوس هذا اللي كيدخل لوسط الدار، سيجور الاولاني، حيت راه ما نشوفوا في سيجور هنايا في الصالونات وفي البيوت. طبعا نفكروا المشاهدين ان لابارتمون فيها 3 شومبر، وعاد 3 سيجورات ولا 4، 3 كنظن. 3 يعني نقول 3 مع صالون كبير، وعاد مع 3 بيوتات، طواليت كبيره، عاد طواليت ساويس. وي داكشي اللي كاين. وهنايا هاد السيجور الاولاني اللي هما اختاروا انه يعملوا لي هاد الكنابي هذا في هاد الالوان هاد اللون قوي، وهاد المخدات هادو وهاد الشكل هذا اللي عملوا يصلح كيف ما كتشوفوا الكتوبه، او الواحد يقدر يستغنى عن الكتوبه ويدير هكا بلاصه ديال التلفازه مثلا كمطاع يتفرجوا فيه ولا كيتجمع فيه كعائله. اختاروا الالوان الترابيه اللي كتبين المساحه ديال لابارتمون، ولعبوا على الباج، البياض، القهوي، وعاد الديكرادي ديال القهوي. هاد الالوان كامله الاسود كنشوفوا انا ما جاش رئيسي في وسط لابارتمون بالحق. دي يعني هرسوا الالوان الاساسيه بالكحل وجا مزيون، عطى جماليه لابارتمون بزاف. وعاد هنايا كنلقاو الصالون اللي هما اختاروا انهم يقسموه على جوج، موطع ديال سالامونجي وعاد الموطع ديال الجلسه ديال الصالون داخل. كيف ما كنقولوا دائما ماشي ضروري تفرجوا فينا، حتى يكونوا عندكم الفلوس وتكونوا باغيين تشريو عقار، تقدروا تاخذوا الافكار على الاصلاحات اللي كاينين في الديور ديال الناس. وهذا اكبر مثال للاصلاحات اللي كتواجد في هذا لابارتمون. هذه تقدروا تاخذوها وتعملوها في لابارتمون ديالكم. ما عرفتوش تواصلوا معنا في الارقام اللي كاينين على الشاشه، وحنايا نفصلوا ونصاوبوا لابارتمون كيف ما بغيتو نتوما. كما كتشوفوا فاتي كتوريكم، كديطاي لكم في الديكورات، كديطاي لكم في لي طابلو اللي كاينين مع الحيط، كديطاي في الفراش بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو يشريوها بالفراش. هاد الجهه هذه ديال الصالون كتطلل على شارع فاس نيت. عملوا لها هاد الديكورات خفيفه ماشي تقليديه، عصريه، نلعبوا على العصري بزاف. كنشوف ما كاينش التقليدي هنايا، يعني حتى القبص الزواق اللي كاين الفوقي عصري بامتياز. وي ابارتمون عصريه 100% راقيه بالنسبه للناس الذواقه كيف ما قلت لكم هنا مع الدخله. وهنايا هاد ليسباس ديال التلفازه اختاروا انه يعملوا هاد الديزاين هذا اللي هو غزال بزاف. غالبا هو الديزاين معدل بالقبص، هو اختار هذا اللون هذا كيبان بحال الخشب. بالحق الناس اللي مختصه تعاوننا في التعليقات وتقولنا شنو هذا يقدر يكون منيش معدل.
وي يعني ديزاين غزال من ناحيه زخرفه ولا من ناحيه انهم اختاروا انهم يعملوا الديكورات لا من الفوق ولا من جناب ديال التلفازه، يعني افكار جد راقيه. وحتى الكنابي كيف ما كتشوفوا الصالون راه باقي جديد، يعني الفراش كامل هنايا باقي جديد بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو ياخذوها بالفراش ديالها. يعني بالنسبه للناس اللي ياخذوا بالفراش راه تاخذوها تعرفوا شنو خديتو. لابارتمون باقا جديده، الفراش ديالها باقي نقي تقريبا، البلاستيكه ديالو ما مقطع ما مغبر ما حتى حاجه، وبعد الفراش اللي فيها مزيون بزاف وعاد راقي راقي راقي. وي نكملوا هاد لابارتمون اللي جات في السونتر فيل ديال طنجة. هنا مع الكلوار مع البدايه ديالو كاينه تواليت سيرفيس. تواليت سيرفيس اللي عملوا لهاد نوعيه الزليج اللي كاينه في الارض، السيراميك اللي هو في الباج، وعاد الزليج اللي كاين في الحيط خطروج الانواع ديال الزليج ما بين القهوي مغلوق وعاد الباج مفتوح. وي حتى هذه تواليت يعني بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو يحتاجوا تواليت ثانيه ما بغيتوهاش تقدروا تردوها في الخزين، يعني كل واحد والاحتياج ديالو. التواليت سيرفيس انا كنظن انها كتكون ضروريه في الدار بحكم ان لابارتمون ديجا فيها 3 شامبر وفيها سيجورات بزاف، يعني يكونوا فيها الناس بزاف، دونك ضروري ما يكون تواليت سيرفيس الاحتياجات ديال السكان ديال لابارتمون. وي هنايا القوس الثاني اللي كيدخل لابارتي اللي فيها البيوت د الناس والسيجور الثالث مع الكوزينه والحمام والطواليت الرئيسيين. هنايا كنلقاو السيجور الثالث. سيجور كيف ما شفتوا هو هذا اللي حتى هو عصري، يعني لعبوا على الالوان ما بين الاحمر وهذاك الديزاين المزوق مزيون، يعني غالبا هو بحال داك بحال الزاج اللي كاين مع الحيط، يعني تقريبا كيجي هيدا ديكور مزيون جديد، يعني حتى الطيقه اللي عملوا مزيونين. وفكره رائعه ان الحيط تستغنى عليه وتعمل ديكورات من الزجاج والخشب. فكره فكره غزاله. والسقف اختاروا انهم يعملوا هذا الديزاين هذا اللي كيجي بالليد وبلي سبوت والتريه ديالو، فهو ديزاين غزال. بعد في الجهه الاخرى اللي مع التلفازه عملوا حتى في هذه الجهه عملوا القبص، يعني كيف ما كنشوف انا لابارتمون مصلوحه ما فيها حتى شي حاجه ما مصلوحاش، غتدخل تشريها وتجيب بليزه ديالك وتسكن فيها، والناس اللي ياخذوها بالفراش ما عندكم ما تزيدوا فيه، كلشي كامل مكمل. ها حتى من البيفان كاينين باقي جداد، الديكورات اللي كاينين في لابارتمون باقي جداد، التلفازه مول الدار ما يعرف غير يهز حوايجو يمشي بحالو. داكشي اللي كاين. عاد هاد لابارتمون راه جات في السونتر بيل، بالنسبه للناس الخارج اللي كيقلبوا على لي زابارتمون اللي في السونتر بيل اللي ما يحتاجوش فيها الطوموبيل نهائيا، مفرشه معدله مصلوحه غير اجي دخل وسكن. ودابا ندخلوا نشوفوا لا شومبر الاولى اللي كاينه في وسط لابارتمون اللي هو مستغله كشومبر البنات ديالو. وهي شومبر كبيره فيها كاميرا كبيره ديال ان بيرسون بالكوكيتات ديالها، تقدر تهز لكم لي سوبوزي، وعاد عندها الماريو ديال الحيط، وعندها هنايا هاد الحلاقه هادي. وهاد لا شومبر هادي كتطلع على الواجهه الرئيسيه اللي كتطلع على شارع فاس. هي لابارتمون حاجات من واجهين جوج الواجهات، كاينه واجهه كتطلع على باتيو ديال العمارات، وكاينه واجهه كتطلع على شارع فاس. يعني مزيان، يعني ابارتمون تكون اللي هي مشمسه ومهويه نهار كامل، علاش حيت جوج الواجهات تكون مشمسه نهار كامل. والدليل ان في السقف ما كاين لا غموله لا كحوله، مع العلم انهم ملي صبغوا ملي صلحوا ما عاودوش يصبغوا لابارتمون. نذكروا المشاهدين ان لابارتمون ديال اليوم اللي جابت لكم افيتو طونجي فيها 116 متر، كتواجد في الطابق السابع. طبعا العماره فيها سانديك، فيها كاميرا سيرفيونس، فيها العساس ديالها، وفيها حتى لاسانسور. جات في السونتر فيل طنجة، جات في شارع فاس، مصلوحه كامله كتباع يا اما بالفراش يا اما خاويه. ودابا ندخلوا نشوفوا الكوزينه اللي في الكوزينه الرئيسيه اللي كاينه في وسط لابارتمون، اللي كيف ما كتشوف هي كوزينه مصلوحه من ا حتى زد بيان ايكيبي، وعاد زادوا دخلوا المساحه ديال البالكون زادوا دخلوها في الكوزينه. طبعا كنشوفوا انهم اعتمدوا على البلاكارات ديال الخشب اللي لتحت والفوقي، جا زعما بلاكار مزيون، حتى الديزاين اللي لعبوا عليه والالوان اللي اختاروا في وسط الكوزينه جات الوان جد جميله وفي المستوى. وي واختاروا هذا اللون القوي هذا، لا في يعني لا في السقف لا في الزليج لا في الالوان الخشب ديال البلاكارات، عطى واحد الدفء للكوزينه. وي غالبا كلشي عملوه انكاستري في وسط النورنيه، يعني حتى النورنيه عملوا لها هاد النوعيه ديال المرمور اللي هي نوعيه ممتازه جدا. وحتى لافابور اختاروا انهم يعملوه في لابارتي اللي كانت فيها ديجا فاتي، يعني ما خلاوش مره هنايا هاد لابارتي خلاوها غير لورنيه كبيره وخلاو مونطاج، يعني هنا غير يطيبوا والداخل يعملوا الكوزينه، يعني يغسلوا القشع ونيت جات كتطلع على الطاقه منها تغسل القشع منها تشوف المنظر اللي كيطلع عليه لابارتمون. داكشي اللي كاين. افكار ممتازه ان البالكون كتستغلوا كمونطاج ديال غسيل القشع. وي غالبا البالكون اللي كيكون مع الكوزينه كيكون يعني ما كيتحتاجش بزاف، دونك كندخلوه مع الكوزينه باش نستغلوا
المساحه ديالو ونكبروا المساحه ديال الكوزينه. هنايا كاين الشومبر الثانيه اللي كاينه في هذا لابارتمون اللي هي اختارها انها تكون الشومبر ديال الوليدات. المساحه ديالها هي هذه، يعني جمع ما بين جوج ديال الفروشات كيما ديال بيرسون واحد غنعملوا فيها هذا الماريو هذا، وحتى هي كتطلع على الفاصade الثانيه ديال لابارتمون. وفي لا بارتي الثانيه يعني اون فاس الماريو اللي من المساحه اللي كتفصل بين جوج كامات كاين داك القبص اللي في الحيط اللي هي فاتي غادي توريه لكم. يعني هنا اختاروا شي صباغه عاديه، اختاروا صباغه ماط، وفي الجهه الاخرى اختاروا القبص. وي يعني ديزاين خاص بالديكورا ومحايد، راه ماشي خاص غير الكامات اللي هما كري، اما هو الديزاين اللي كاين في البيت تقدروا تخليوها هكا شومبر العواود، تعملوا تردوها شومبر ديال البنات او تعملوها بيت كلاس على حسب الاختيارات ديال الشارع، على حسب شحال عنده ديال العواول، واش يحتاج بعدا 3 شومبر ولا لا، يخلي غير 2 شومبر، او مثلا يحتاج هاد 3 سيجور، او يقدر يشد شي سيجور مثلا ويخليه بيت. عندك الصح على حسب الاحتياج ديال اللي غادي يشري لابارتمون وشحال عنده ديال الاولاد وشحال عنده ديال العائله اللي كتجي عنده ديما. ودابا ندخلوا نشوفوا الطواليط الرئيسيه اللي كاينه في هذا لابارتمون، اللي هي اختاروا الالوان ما بين البيج والكري، وعاد في الوسط اختاروا هذه الزواقه هذه اللي كتبان تقريبا 3 دي. عاد في الجهه الاخرى اختاروا الدوتشا ديال الالومنيوم، عملوا لها هاد البيبان ديال الكوليس، ومن الفوق كاين خزين هذاك ياك. وي البلاكار يعني هاد لابارتمون ابار انها عندها بيت ديال الخزين برا، راه فيها كامله بلاكارات، وحتى مول الباب يعني تتوريكم فاتي الدوتشا حتى مول الباب راه كاين واحد البلاكار تا هو ديال البلاستيك اللي تقدر انكم تعملوا فيه الباكاج ديالكم. هاد النوعيه ديال شنو هذاك اللي فوق، هذاك النوعيه اللي معدل منا، واش خشب ولا ثوب ولا جلد؟ حيت كيبان بحال الجلد بحال هو داك خشب الالومنيوم كامل داير الومنيوم وبلاستيك بالدوتشا، وهذاك خشب هو راه مبني، والفوق يختاروا انهم الدوتشا صراحه ما كنستغلوهاش اوفون، يعني فمن الاحسن الواحد يستغل ديك المساحه الفوقانيه كسده ولا وداروا هذا الخشب هذا الغليظ من النوعيه الممتازه اللي واخا تكون واحد كيدوش ما غاديش ياثر على البلاكار. عاد نلاحظ ان البيبان كاملين ديال لابارتمون البيبان عمل فيهم هاد النوعيه ديال الزواقه، اللي هادو البيبان ماشي الشركه، هو اللي بدل هاد البيبان وعمل هاد النوعيه ديال الخشب فيهم. ودابا ندخلوا نشوفوا لا شومبر الثالثه اللي كاينه في وسط لابارتمون. هذه لا شومبر برينسيبال ديالنا ديال لي بارون، كيف ما كتشوفوا فيها كاما كبيره بالكنابي ديالها، وعاد عندها الماريو، ومن الفوق اختار انه يعمل هاد النوعيه ديال القبص اللي فيه الليد في الغوز، وعاد عمل فيه لي سبوت. وغالبا هذيك الصباغه اللي كاينه الفوقي جاتني بحال صباغه خيال كتبري، ماشي ما اختارش صباغه عاديه ماط سامبل. وعاد في الجهه الاخرى حتى هي اعتمد على القبص وهبط الليد حتى لتما. وي يعني لا شومبر راها كبيره بحكم انه عامل فيها مدرجه ماريو الحيط، وعمل فيها كاما بالكنابي ديالها، وعاد هذا الاسباس هذا ديال ماريو ثاني بلا كومود ديالو، يعني راه بيت كبير وواسع. كيف ما شفتوا لابارتمون ديالنا كيف ما قلنا لكم في الاول راه كامله مكموله مجهزه باحسن ما يكون. ديزاين ديال تقريبا 2021 تم صباغه جد رائعه اللي بينت المساحه ديال لابارتمون، وكل شيء كان في المستوى وغزال على حقه وطريقه. لابارتمون اللي جبت لكم افيتو طونجي اليوم اللي كتواجد في الايطاج السابع، فيها 116 متر، فيها لاسانسور، لي كاميرا سيرفيونس. فين بالضبط هنا لابارتمون اللي جبت لكم افيتو طونجي كتواجد في شارع فاس. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شارع فاس في طنجه فين جا قريب من كاستيا، قريب من مبروك، قريب من بولفار، قريب من شارع ولي العهد، قريب من ساحه المدينه، وطبعا ما نساوش انها قريبه حتى من عين قطيوط. قريبه من هذا الشيء كامل، يعني ابارطمون في سونتر فيل اللي ما غاديش تحتاجوا فيها الطوموبيل نهائيا. هذا الشيء كامل اللي عطيتكم هنا تقدروا تمشيو ليهم غير على رجليكم. ابارطمون راها مصلوحه كيف ما شفتوا، كتباع يا اما بالفراش يا اما خاويه، فيها 116 متر. ودابا حنا غنتوجهوا لهند باش تقول لنا الثمن ديال هذا الابارطمون اللي جات في السونتر فيل. الثمن ديالها 150 مليون خاويه، 160 مليون بالفراش، يعني ثمن مشجع بارابور الكم الهائل ديال الاصلاحات وانها جات في السونتر فيل ديال طنجه. الثمن ديالها بالدرهم مليون وقلتي 500 ألف درهم، 1,500,000 درهم مغربي بدون اثاث، و1,600,000 درهم مغربي بالاثاث. داكشي كامل اللي شفتوه فيها. اللي بغى يشوفها ما عليه غير يعيطنا في الارقام اللي كاينين في اعلى الشاشه، وحنا ان شاء الله غادي نجيبوه فيزيتيها. واللي بغى يسقسي على هذا العقار ولا اي عقار كتشوفوا في القناه افيتو طونجي ما عليه غير يعطينا الريفيرونس اللي كاين في اعلى الشاشه، الرقم اللي كاين في اعلى الشاشه، سواء في الواتساب سواء في التليفون، وحنا كنعطيوه المعلومات الكامله. الله يسهل عليكم اخوتي وخواتاتي كاملين يا ربي، تتعملوا الديور ديالكم ويفتح لكم بيبان الرزق ويسهل لكم في اللي كتمناو يا ربي. وقولوا امين ونهاركم مبروك.